السلام عليكم. دابا علاش حنا دابا كناكلو الماكله؟ تيقول لك خصك تاكل فيتامينات، بروتينات، لعيبات، ستونات، عديسات، حديدات، زعما الحديد والعدس وداكشي. ولكن عندي واحد الملاحظه، هي دابا اللي بغيت نفهم انا، ماشي علاش كناكلو، حيت هذا موضوع شائك، ولكن السؤال اللي مطروح بزاف هو دابا علاش عندنا دوك الوجبات مختلفين؟ بنادم تيفطر، عندك كاين الفطور في الصباح والغداء في 12 وكاسكروط مع ديك الربعه بحال هكاك، ومورا كاين العشاء في الليل. زعما هاد la logique منين جات؟ كل نهار خصك عندك بحال هكا، ماشي معقول هادشي. راه في شكل حتى الماكله كنديرو فيها التمييز، ما خلينا حتى شي حاجة ما درناش فيها التمييز، حتى الماكلة ما خليناش في التيقار. دابا والفطور علاش العصير في الفطور وقهوة وحليب وخبز بالزبده ولا ما عرفتش انا؟ على ما العصير ماشي راجل ما ناكلوش في الغداء؟ اسيدي انا في الغداء بغيت خبز بالزبده وقهوة وحليب. علاش خبز بالزبده مسكين بقى ديما في الفطور؟ خبز بالزبده حتى هي تكون في الغداء. وانا راه والغدا مالو هو في الوسط؟ مال الغدا؟ الناس كيخرج من الخدمة باش يتغدى وعاطينه وقت ديالو باش بنادم يخرج، ماشي معقول. انا بغيت نفيق في الصباح، بغيت ناكل في الصباح، بغيت نضرب المرقه، ناكل العدس، نضرب طبسيل اللوبيا في الصباح. وانا سيدي ما بغيتش كاع ناكلو في الصباح. الفطور ديالي يكون مع الجوج، ماشي مع 9 الصباح ولا 8. علاش سمينا الفطور فطر؟ الفطور، الغداء، العشاء. والعشاء انا ما بغيتش العشاء حتى هو بغيت ناكل فيه مزيان، ماشي نضرب الصوبه ولا شي حاجة خفيفة ولا. راه هادشي راه ماشي معقول، راه خصنا نشوفوا هاد التمييز اللي كنديرو. عرفتي دابا الفطور باش كيحس؟ عرفتي شحال حاقرين عليه؟ راه كنحقروا على الفطور مسكين، عاطينا واحد الوجبة صغيرة في الصباح، والغداء هو اللي مهيب، كلشي ياكل الغداء مع ديك 12، وكلشي في الغداء تيحط داكشي كبير وهادي باش كيتغدى. هادشي راه ماشي معقول، هادشي راه خصنا نهضروا فيه. خصنا نشوفوا برنامج سياسي جديد اللي يكون جديد، تحت برنامج وغنناقشوا فيه الوجبات الغذائية ان خصها تبدل وما نبقاوش حاقرين عليهم. نكتبوا free فطور هاشتاغ، باش الفطور ما يبقاش ديما محقور في الصباح. الفطور حتى هو تكون فيه المرقه، الفطور حتى هو يكون فيه un plat، حتى هو تفيق في الصباح ضرب ستيك، تفيق في الصباح ضرب شي مريقه ديال الدجاج، تفيق في الصباح ضرب واخا غير المرقه بوحدها. المهم ما بقاش داك الفطور مزربين عليه حنايا حاطينو ديما صغير، راه ماشي معقول. راه خصنا نشوفو نعاودو نغير سلوكنا، حتى ما بقاش خدام، ما بقاش تحقروا على هذا ولا هذا، فهمتيني؟ الحقره خايبه، الحقره خايبه. راه لقيتو هما كيهضروش، هما كون كانوا كيهضروا تسمعوا العجب. حقروا على الفطور والعشاء حتى هو مسكين مسطرينو في الليل. علاش العشاء ما يبقاش؟ جيبوه. بعض المرات تفيق في الصباح وقول بغيت نتعشى، ماشي ولا بد تقول انا فطرت. تفيق في الصباح غنتعشى، فيها والو، عادي، غير طرا لك كاع، ما طرا حتى شي حاجه. ولكن العشاء ما يبقاش فيه الحال ديما حاطينو في الليل. العشاء مالو هذا؟ باش يعيش حتى هو في الصباح، حتى هو يكون في الصباح عايش عادي. العشاء في الليل لا لا لا، هادشي راه ما خدامش. وراه خصكم تهضروا على هادشي، ديروا شي برنامج يكون سياسي، يهضروا مع المجتمع المدني، يهضروا مع هادي باش نحيدوا هاد المشكلة ديال الوجبات حاقرينهم بحال هكا. راه ça marche pas، c'est pas ماشي مزيان. باش نقول لكم بقاو تقراو، حنا هنايا.